طيب نحن عملنا ال node data يلي حكينا عنه قبل بالفيديو الماضي. هلا بدنا نعمل نحن ال tree node، يعني هيدي ال data بتقعد بقلب ال tree node. فاذا حسكر هذا ال class، let's now create another class. فاذا حاجي هون اقول له Java class، حيكون في عندي هون مثل ما بيقولوا another class حنسميه نحن tree node. فاذا tree node بهيدي الطريقة، حنقول له finish and let's now implement our own methods. يلي حنعمله هلا بدنا نكتب ال methods تبعونا. اول شغله نحن بحاجة لل private member. خلونا نتذكر ال tree node بالعادة بيكون في عنده ال data يلي هي node data، وبيكون في عنده reference على ال left وال right، لانه نحن بدنا نعتبرها انها هي binary tree. فاذا we need two references على ال left وعلى ال right. فاذا private، private what؟ عندي node data يلي عملنا له implementation قبل، حنسميه data، this is my data. تاني شغله نحن بحاجة لاثنين references يلي هن كمان tree node، بحاجة للل left وبحاجة لل right. فاذا tree node private again private، بمجرد ما حطينا private حيكون في عندي tree، بعدين عندي node، وهيدول حيكون عندي left وحيكون في عندي كذلك الامر ال right. حطيناهم اثنيناتهم حد بعض، ما في اي مشكلة. مثل اي شيء نحن بنعمله بحاجة لل constructor. فاذا public ال constructor اسمه tree، كذلك الامر node، بياخذ node data. اكيد if I need to construct an object فاذا بده يكون في عندي انا node data بال parameter list. فاذا حنعمل node، بعدين عندي data وحنسميه small d. طبعا انا how can I set the data؟ بما انه انا في عندي data هون يلي هي of type node data، فاذا automatically it is equal to d، ححطها بهيدي الطريقة. وبنفس الوقت وقت ما نحن بنخلق tree node بده يكون pointing على left to right، ولكن بما انه انا هيدا اول node موجود عندي بقلب ال tree، فاذا قبل ما اعمل اي assignment وشوف وين بدي اوجده بقلب هيدي ال tree يلي اسا ما عملتها لانه انا عم بعمل tree node، فاذا حيكون بشكل عام عنده null بال left وبال right. فاذا left is equal to null، كذلك الامر ال right كمان is equal to what؟ is equal to null. اكيد كل وحده منهم عم بكتبها على سطر تنقدر نحن academically نفهم اكثر. So بعد ما عملنا ال constructor نحن بحاجة نعمل ل method اسمها set data. هيدي ال method method عادية void procedure. فاذا public void حنسميها set بعدين data، حافتح ال parentheses يلي عندي هون، بدي اخذ من ال user node data وحنسميه كمان small d اذا بدنا. وهون طبعا بتشبه ال constructor، ولكن بس انا بهتم بموضوع ال data، ما بيهمني ال left وال right. مثل كانه انا في عندي existing node او tree node، بس بدي اعمل setting لل data تبعيته. كمان انا بحاجة ل method اسمها set left، يعني بدي اياك تحط لي ال value تبعيت ال left. يعني هيدا ال node بده يعمل pointing على left، مين هو ال left؟ كذلك الامر ال right، مين هو ال right؟ فاذا public كمان نوعيتها بدها تكون void اسمها set left. كمان هيدي شو بتاخد؟ بتاخد tree node، حنسميه لهيدا tree node L مشان نحن نرمز له انه هيدا ال left. شو بدها تعمل هيدي ال method؟ بتعمل بكل بساطة left is what؟ is equal to L. كمان عم نعمل assignment بشكل انه نحن هدول ال values الموجودين عندي للل left وال right عم باخذهم من ال main، او نحن وقت بنقول من ال user، بس مش مشكلة. كذلك الامر بدي public void بدل set left بدي set right. فاذا حاجي لهون اختار كلمة right، وهالمرة بدل L بدي small r، وهون بدي right، وهون بدل L كذلك الامر بدي small r. فهيك بنكون عملنا set left وعملنا set right. كمان فينا نحن نعمل methods اللي هن ال get، بما انه انا في عندي setters بحاجة لل getters، فاذا انا حاعمل get data، get left و get right. كيف بنعملهم؟ ببساطة حنجي نعمل public، أكيد نوعيتها بحسب أنا what do I need to return. هون I need to return data, so if I need to get data I need to return node data. فإذا public node بعدين data، شو بدي سميها؟ get data. دي وحدة، بفتح ال parentheses، وهون I need to return what؟ to return node data يلي هو مين؟ هو عندي اياها data equal data موجودة هون، فإذا return data، وهيدي خلصت. كذلك الأمر I need another method، ولكن هيدي ال method اللي أنا بدي إياها كمان public، هالمرة ما أنا node data، هالمرة بدها تكون tree node، because I need to make a method يلي هي بتعمل لي get left و get right بعدين، get left و return what؟ return left. نفسها ذاتها كمان بدي اياها لل right، كمان copy paste. حنجي لهون tree node بدل ال get left I need to get right. بعدين هون في عندي بدل ال left شو في عندي؟ في عندي right، فاذا right. وهيك بكون جهزت انا اهم ال methods اللي بحاجة لهم بال tree node. تأخلق node بده ينحط بقلب ال tree، اكيد انا بحاجة ل node data تتقعد بقلب هال tree node، بحاجة ل reference على ال left، وبحاجة كذلك الامر ل reference على ال right، to set and to get. هلا بالفيديو اللي بعده نحن بدنا نشوف how can we build our own binary search tree.